سوليل في ليزيكواسيون كاركتيرستيك ديال لا سوليل. قبل ما نبداو خصنا نعرفوا لي قبل ما نبداو في ماتلاب بيان سور هو السيميناك ماتلاب غادي نديرو فيه لا موديليزاسيون. Donc il faut savoir qu'est-ce que ça veut dire une cellule photovoltaïque et des équations caractéristiques parce que حنا فاش غنديرو لا سيميلاسيون غنديرو دي بلوك des équations bien sûr. Donc هاد لي زيكواسيون هادو منين غادي نجيبهم لا فورميل ديالو دونك غادي نجبدهم la figure correspondant à une cellule photovoltaïque. Donc كتشوفوا هنا عندنا générateur de courant ديالنا هو هذا le courant photocourant qui est reçu par le cellule. هذا لا ديود ديال لا سوليل بيان سور هذه لا ريبريزونطاسيون ديال لا سوليل en cas général. Donc هذه لا ريزيستانس شانت هذه لا ريزيستانس سيري ديال لو سوليل qui correspond à la puissance dissipée sous forme de chaleur bien sûr. Et ça c'est notre charge le courant PV, le courant général à la sortie de photovoltaïque de la cellule. Donc je vois le cours rapide. Donc I, le courant généré en sortie de la cellule est écrit sur la formule suivante. Donc EPH moins ID moins ISH avec EPH bien sûr c'est le photocourant créé par la cellule et D c'est le courant de circuler dans la diode et SH c'est le courant qui circule dans la résistance shunt RSH. Donc c'est ça l'équation générale. هذا هو الكورون اللي غادي نبغيو في السورتي يعني غادي يخرج لنا هذا هو الكورون اللي خصو تعطينا حنا انتريسي بهذا الكورون في السورتي. l'équation ديالو هي هذه. دونك غادي نشوفوا كل واحد شنو هو اي بي اش اي دي اي اس اش. اي بي اش كيساوي هذه الفورمولا هذه افيك شاك كوفيسيون فوالا لو كيسكو كورسبوندون يعني كل كوفيسيون شنو كيعني هذا الكورون كور سيركوي لي كليرمون اكسيتيرا. دونك عندنا عاوتاني من بعد ما خرجنا اي بي اش خصنا نخرجوا اي دي و اي اس اش. اي دي باش نخرجوا اي دي خصنا نخرجوا اي اس هو الاول لو كورون دو ساتوراسيون دو نيوت ومن بعد نحسبوا اي دي اللي كيساوي لو كورون دو ساتوراسيون فوا ليكسبونونسيال دو في اي سي في تي اش موان اي موان اي في تي اش سي لو تونسيون thermique qui égale A fois K fois T T avec T c'est la température la température de fonctionnement de cellule normale. Donc voilà l'équation de D. Donc avec K c'est la charge d'électrons et K c'est la Tabitha Boltzmann et qui lance la charge d'électrons. Donc avec ESH c'est le courant de shunt qui est circulé de la résistance shunt. Donc هادو هما les équations les plus importantes mais n'oubliez pas que هذا pour une seule cellule يعني cellule وحده إذا خدينا plusieurs cellules il faut multiplier les équations changent un peu mais il faut multiplier sur le nombre de cellules soit en parallèle soit en série. Donc حنا درنا cellule وحده la modélisation d'une seule cellule. Donc voilà le tableau ديال الخدمه باش غادي نخدمو في ماتلاب. Donc غناخدو par exemple une cellule d'un puissance 150 watts 34 volts pour un tension optimum et encore optimum اللي هو 4.45 وناخذوا الكورونت كور سيركوي بيان سور هضرنا على هادشي في لي زوت فيديو. دونك كتشوفوا هنا لي نومبر اون سيريل اون باراليل اون سيري خديناهم 1 دونك داكشي علاش ما غنضربوش فيه لحقاش 1 ما كيغير والو. دونك الا خدينا باغ اكزومبل كتكون باغ اكزومبل 36 parfois en série ديال لي سيري il faut changer les équations. il faut chercher هنا نهضروا على سو سيريل كتزيدوا هنا ان اس فاش كتخدموا بزاف لي سيريل كتزيدوا تضربوا في ان اس ولا في ان بي على حسب. دونك غادي ندوزو لا سيميلاسيون في ماتلاب باش ما نطولوش الفيديو. شو ديجا ماتلاب ici. دونك فاش نحلوا ماتلاب غادي نكليكيو على سيميلانك. on va cliquer sur Simulink et on attend jusqu'à que le Simulink est lancé. نسينا حتى تلونسا Simulink كيعطل شويه. donc ça dépend MATLAB لوتي MATLAB. donc voilà on va simuler l'objectif est de simuler une cellule photovoltaïque على هذا الشكل هذا. دونك غادي نكتبوها على شكل دي بلوك دو فونكسيون. نسينو
دونك كي قلنا غادي نخدمو بهاد لا سولين هادي، غادي نحاولو نموديليزيوها سو ماتلاب. دونك اون اتوند لو سيميلان جوسكا لونسي كيعطل شويه. دونك فوالا هذا هو السيميلانك. ابخي لونسي غنديرو نيو بروجي. دونك غادي ناخدو كل حاجه على حده، غادي نشوفو الايكواسيون الاولى ديالنا. الايكواسيون الاولى سي لو كورون اي بي اش. غادي نشوفو نوت كورون اي بي اش هو هذا لو كورون اي بي اش. دونك سي لو فوتو كورون. دونك سنموديليزيو هاد لو فوتو كورون. دونك ناطوند المطلب تقي شويه باسكو. دونك كنحلو لي بيبليو ديالنا. وغادي نشيرشيو على لي بلوك دو فونكسيون. دونك اول حاجه غنديرو لو فوتو كورون. لو فوتو كورون غادي نديرو على شكل بلوك فونكسيون. دونك نشيرشيو على سوب سيستيم نقلبو على سوب سيستيم باش نديرو فيه بلوك فونكسيون ديالنا. Comme ça, on attend jusqu'à terminer la recherche. تاخد في الأول وقت. sub زدنا اس sub système. فوالا لو سوب سيستيم. غناخدو هاد لو سوب سيستيم غتجيبوه بحال هكا لهنا، غادي تكليكيو عليه، غادي ندخلو سوب سيستيم لداخل. فوالا هادي لانبوت الى اوتبوت، هادي السورتي ديالنا، هادي لونطري. دونك حنا شنو بغينا موديليزيو هاد الكورون هذا اللي هو اي بي اش. دونك في السورتي عندنا اي بي اش. نصغرو هادي باش نخدمو هاكا. دونك فوالا هنا في لونطري l'entrée, شنو عندنا في لونطري؟ خصنا لا تمبيراتور. دونك عندنا تي او بي et TRF, la température de référence et la température de fonctionnement. عندنا في السورتي اي بي اش. دونك كورون دو فوتون غنديرو هنا السورتي اون كي بيرا اي بي اش. دونك وفي لونطري عندنا plusieurs paramètres. Donc عندنا le courant de court-circuit I6 ICC. عندنا la deuxième paramètre c'est les radiations. G sur G0, c'est les radiations de l'enseignement. Donc la troisième entrée, c'est le coefficient de la température de court-circuit, c'est KI. Donc on dit le KI. Maintenant, la troisième entrée, c'est la température delta T. Donc maintenant, et hop. T, donc T fonctionnement normal et la T de référence. Donc هنا عندنا T de référence. نعجبتي واحد سبستراكتور هنا، لا واحد الصم. Donc
Maintenant, la division et les multiplications, c'est-à-dire on cherche le product, le product, fonction product. Donc, شنو عندنا؟ Voilà. 5. Donc voilà l'équation, c'est ça l'équation ديالنا. خصنا نجيوها هنا في ماتلاب. دونك عندنا كيف كتشوفوا عندنا تي اوب موان تي ريف. دونك نديرو تي اوب هنا موان تي ريف. غادي نشونجيو هنا عندنا بلوس، كليكيو على هادي. عندنا كيف كتشوفوا عندنا هنا بلوس موان بلوس موان. دونك فوالا l'équation T op moins TRF. عندنا عاوتاني فوا لي رادياسيون مي عندنا هنا ICC plus KI فوا le T op moins TRF. دونك خصنا نملتيبليو هذا des différentes températures, la sortie ديال la différentes températures multiplié fois le coefficient كائن. خاص مخربق شويه، المهم غيتبعوا لا فونكسيون بحال اللي عادي، بحال اللي كتكتبوا ليكواسيون. دونك عندنا عاوتاني اي سي سي بلس لو برودكت. دونك عندنا لا تمبيراتور عندنا لو كوفيسيون دو لا تمبيراتور بلس fois la différence potentielle et la différence de température fois plus K, le coefficient K fois la différence de température plus ICC هادشي اللي درنا هنا. الكل مضروب في لي رادياسيون. دونك لي رادياسيون ديالنا فوالا الكل مضروب هنا. شنو تيعطينا في السورتي؟ بيان سور كيعطينا لو فوتون كورون اللي هو اي بي اش. دونك فوالا l'équation. Il y a l'équation de le photocourant. Donc غادي تكون اجوطات بيان سور هنا. فوالا هي هادي. Changeons là de couleur, le bleu par exemple, et on a photocourant IPH, c'est le photocourant. D'abord, on va ajouter l'autre équation. شوفوا l'autre équation اللي كاينه اللي هي عندنا درنا لو كورون اي بي اش. دابا غادي نديرو لو كورون دو ساتوراسيون اللي هو اي اس. لو كورون دو ساتوراسيون. دونك غنديرو ليكواسيون كيف العاده. غادي نحلو بيبليون. غادي نقلبو على سوب سيستيم. غادي نجيبو لو بلوك فونكسيون ديالنا. غادي نكتبو عليه هنا كورون دو ساتوراسيون اللي هو اي اس. دونك غادي نحلو لو ميم برانسيب. غادي نخدمو البرانسيب اللي خدمنا على ليكواسيون الاولى، غادي نخدمو حتى على هاد ليكواسيون هادي. فوالا ليكواسيون. نديرو هاد ليكواسيون هادي سور سيميلانك. دونك اي اس عندنا لونطري. دونك عندنا في لونطري بليزيور بارامتر، مي في السورتي عندنا لو كورون اي اس. نكتبو هنا اي اس. دونك هادي طويله شويه. دونك عندنا بروميير بارامتر لو كورون دو كور سيركوي اي شورت سيركيت، ou bien حنا ديجا خدمنا كور سيركوي. دونك لو كورون دو كور سيركوي، le courant de court-circuit fois T op sur T off. Donc
On a ajouté la température fonctionnement, on a la température référentielle, donc on va ajouter le bloc de l'opération de division, divisé T-op divisé sur TRF, oui, je pense que c'est ça, T-op divisé sur TF à la puissance 3. Donc, on multiplie à 3 fois, donc on a le courant fois T-op donc on a divisé la multiplication. Donc on a 3 fois T-op fois TF à la puissance 3. غادي نعاودو ضربنا 3 fois. نديرو فونكسيون هادي دونك c'est-à-dire T-op sur TF à la puissance 3 fois sur le courant, le court-circuit. Fois le courant, le court-circuit. هذا كل شيء fois l'exponentielle. نديرو هاد البلوك دو فونكسيونمون هو الاول. عندنا الكوفيسيون كونستانت اللي هو لا شارج دان الكترون، دونك غادي نجيبو كونستانت هنا، كونستانت constante fois divisé sur, donc voilà l'équation. Constante c'est la charge d'électrons, c'est 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs, c'est la charge d'un électron. Donc voilà, fois EG, c'est égal à, on prend 1, je pense, je sais pas combien on peut prendre, c'est 1,6 je pense. Je sais pas, chercher après je vais donc غادي نكملوا l'opération ديالنا simple fois EG. Donc c'est un constante aussi. ناخذوه par exemple 1,6, c'est A qui est égal à 1,6 je pense. Donc c'est A qui est égal à 1,6, mais pour l'enseignement je sais pas عارف شحال غادي ناخذوه تنقلب عليه ابري. المهم ناخذوه باغ اكزومبل حنا اللي كاين من دابا هو كيفاش تصايبوا هاد الجينيراتور. ناخذوه باغ اكزومبل ان فالو دو باغ اكزومبل، ناخذو ان باغ اكزومبل. دونك فوالا غادي نقسموها sur donc la division sur A fois K.
يمكننا ما نطولوش هكا، كاينين دي زوتر ميثود. دونك ناقصنا ثاني ا فوا ك سون دي كونستون، نديرو كوبي كولي باش نخدمو بهم. دونك فوالا هادي قلنا غادي ناخدوها هي ا فوا ك لا كوفيسيون ا ici سي ك. دونك غادي نزربو هنا، ما غاديش نشونجيو هاد لي فالور هادو تتشونجيوهم نتوما. دونك غناخدو ا 1.6 هنا غير باش نوريكم. دونك فوا ديفيزي سيغ، دونك عندنا دو فوا et 2 divisé. Deux fois et 2 divisé. Donc 2 fois et 2 divisé. C'est la constante de la fois divisé sur 1 fois 1. Donc هذه مضروبة fois 1 sur T moins 1 sur T. دونك غادي ناخدو ديفيزي من هنا. دونك دابا راكم فهمتو لو برانسيب، غادي نحاولو نخدمو ضربة. دونك غادي نديرو هنا فوالا. دونك عندنا كونستون اللي هي فيها 1 fois نزيدو هنا 1 sur T off moins 1 sur T 1 sur T référence moins 1 sur T de fonctionnement. Donc غادي ناخدو هنا entrée هي نفسها هي T، غنديو هادي T référentiel، غنديو هادي T fonctionnement normal. Donc غادي ناخدو هنا système un subsystème somme donc on dira moins plus moins. donc غادي نجي هنا غادي نجمعهم insérer au référence insérer référence moins insérer. donc 1 sur T référence, voilà, 1 sur T référence, voilà, on va dire vraiment دونك غادي نقلبوها على حساب جعلنا المكان ديالنا ديزولي. دونك ماشي مشكل، حنا نخدمو دابا انسير تي référence moins insérer. دونك غادي ناخدو هذا اللي غنديرو ليه اكسبونونسيل. باش
باش نديرو الاكسبونونسيال ديال هادشي كلشي اللي درنا غنجيبو فانكشن تشيرشيو aller chercher function and fonction, voilà fonction, donc on multiplie tout exponentielle de la fonction i et l'exponentielle de la chi est sortie, voilà. Donc l'exponentielle multiplié fois les autres, multiplié, voilà. On va voir l'exponentielle. Donc il y a autre méthode يمكنكم تخدموا بها بلا ما ديروا هادشي كلشي. هادشي غتاخدو ملتيبليكسور مجمع ديال لي فونكسيون، غتاخدو ديرو ميكس ميكس، وغتجيبو ميكس بحال هكا، وغادي تاجوتيو فيه لي نومبر بزاف ديال لي زونطري باغ اكزومبل 5 6 3 غديرو بحال هكا، وغتجيبو باغ اكزومبل هادي مع هادي مع هادي باغ اكزومبل مثلا، وتضربو كلشي بخطره وديرو الاكسبونونسيال بحال مثلا كتكليكيو هاك 3. دونك غتجي فونكسيون ديالك، غتجي فونكسيون غتحطها هنا مثلا باغي كنتي باغي اي 3 مثلا لو سينيال اللي دخل في هاد يو ان غادي نسميوه هو يو ان، كيتسمى يو ان. دونك لو سينيال اللي دخل في يو ان باغ اكزومبل موان لو سينيال ديال اكسبونونسيال اللي دخل في اي 2 باغ اكزومبل فوا لو اي 3. دونك هادي كتسهل علينا اكثر من هاد لا ميثود اللي درتها انا الاولى. دونك فوالا فونكسيون ديالك كتجمع كلشي، يمكن نجمعو هنا فونكسيون وحده في هادو كله بلا ما نبقاو نديرو ديفيزي 3 فوا، نديرو فونكسيون وحده تنجمعو. ولكن دابا انا خدمت بهاد الميثود هادي معليش، دونك باش تعرفوا كاين هاد لا ميثود هادي. دونك ابخي غادي نونجستريو هاد لا فونكسيون هادي، فوالا le courant de saturation IS. Donc هنا غادي نصايبو بعدا لا température TF et TRF parce qu'en Kelvin كناخدوهم. دونك غادي تمشي غتشيرشي على دونك هنا غادي سب سيستيم من برانسيب غادي نسميوها ديال température هذا température la température. دونك هنا لا température شنو عندنا اون كيلفان، مي حنا كتكون عندنا لا température اون سام، كتكون عندنا نديرو اد هنا نديرو هنا دونك اون بوزوان دو لا سوم اذا كونستون. دونك حنا كتكون عندنا température بالدوغري، مي حنا خصنا نخدمو بها بالكيلفان. دونك هنا غادي تدخل لا température TO بي بالدوغري سي تي او بي سي، مي غتخرج هنا غنديرو لها غير تي او بي سيتادير بالكيلفان، ولا نقدرو نزيدو كيلفان. دابا خدمنا تي او بي نخليوها نفس السميه. دونك كتكون لا température بلس 273 باش نحولو لكيلفان بلس 273 لا température récupérer plus 273 غادي نخرجو تي او بي. لو ميم برانسيب بالنسبه لا température دو ريفيرونس. دونك غادي نعاودو نفس الخدمه، يكون عندنا هنا تي ريفيرونس سي باغ اكزومبل كيلفين بلس 273 تعطينا تي ريفيرونس.
مي هنا غادي ناخدوها حتى هادي كونستانت باسكو ديت ريفيرونس كناخدوها كونستانت 25 لي كونديسيون ستاندار. هنا غادي ناخدوها 25 دوغري، دونك غادي تحول كيلفان. دونك فوالا ها هي لا طومبيراتور ديالنا، عندنا جوج دي طومبيراتور في السورتي تي اوف و تي اوف. دونك دابا ملي كتبغيو تخدمو تبقى تغولي باغ اكزومبل هاد الطومبيراتور هادي مع لونطري هادي و تي اف مع تي اف. كورون دو كور سيركوي بيان سيغ هو اللي غادي نجمعو في الاخر. دونك هنا واقيلا غادي نطول عليكم. دونك لو ميم برانسيب كيتعاود، غادي تخدمو نتوما هذا، غادي ديرو هاد لي بلوك فونكسيون اللي مازالين، هاد الكورون اي دي الكورون دو ديود لو ميم برانسيب تمشيو معاه افيك في تي اش. غادي ديرو ديفينيسيون ديالو تخليو لونطري ميم برانسيب كي مشينا، غادي تصايبو اي اس اش. دونك في الاخر غتجيو لهاد ليكواسيون هادي اللي غادي تصايبوها هي الفوتوفولتايك في الاخر كيفاش غادي تكون. دونك غديرو نمشيو للاخر نيشان. دونك غادي نديرو سوب سيستيم هنا، un exemple سوب. دونك هنا غادي يكون الكورون اي دي اف. دونك اي دي غادي نديروه، غادي يكون ليكواسيون ديالو. دونك ابخي حتى تصايبو لي زوطخ تكون اي بي حتى تصايبو هذا، تكون صايبتو هذا وصايبتو هذا. دونك غادي دوزو اي بي يقال اي بي اش موان اي دي موان اي اس. دونك يمكننا نديرو ملتيبليكسور نجمع هادشي ملتيبليكسور عفوا بيبليوتيك. غادي تجيبو ملتيبليكسور. دونك قلنا كاين بليزيور ميثود باش تخدمو. شوفوا نجربوا دابا هاد لا ميثود هادي من بعد ما جربنا لي زوطخ ميثود. دونك غادي نديروها بحال هكا، عندنا 3. دونك غادي نديرو 3 هنا، عندنا لو كورون اي بي اش. فوالا اي بي اش موان اي دي، ها هو اي بي اش موان اي دي موان اي دي موان اي اس اش. بما اننا حنا باقي ما صوبنا لو كورون لو كورون اي دي اي لو كورون اي دي اي اس اش. دونك غادي نعتبرو انه هذا اس اش. من بعد ما تصايبو غتجيبوه لهنا، وغادي نعتبرو هاد لونطري هادي اللي غنديرو فيها باغ اكزومبل اون كونستونت، غنعتبروها هي من بعد ما تصايبو ليكواسيون لان كياخد الوقت شويه. بعد ما تصايبو غنعتبروها هي لو كورون اي اس اش. دونك هادشي باش تفهمو برانسيب. دونك كنعتبرو هذا هو الكورون اي اس اش اي اس اش. دونك غادي نمشيو هنا غنديرو فان فونكسيون ديالنا، ولا بامكانكم ديرو بليس موان ديفيزي تمشيو شويه بشويه، ولكن باش تجمعوا داكشي وحده غديرو فونكسيون باش نديفلوبيو لو طرافاي ديالنا شويه. قبيله خدمنا عادي، دابا شويه بشويه كنصعبوا الخدمه، غنخدمو او ميم طو كيكون واحد بون طرافاي، يعني كيكون داكشي افيكاس. دونك هنا عندنا شنو عندنا يو 1 moins I2 moins I3. Donc le signal qui est récupéré par l'entrée U1 moins le signal qui est récupéré par l'entrée U2 moins le signal qui est récupéré par l'entrée U3. Donc voilà la fonction qui est récupérée. Donc ça suffit. Donc voilà le courant I et le courant I vient. Donc voilà le courant I récupéré en sortie.
هنا ما تنساوش هنا ملي كتجي باش تحسبوا اي اس اش كتحتاجوا اي وكتحتاجوا لو كورون في دي اللي هو في بي في ديال الفوتوفولتايك. دونك هنا كتريكيبيريو السورتي ديال اي وكتملتيبليوها. باغ اكزومبل كيكون عندك هذا، باغ اكزومبل نفترضوا ناخذوا هذا هو لو بلوك فونكسيون دو كورون اي اس اش. باغ اكزومبل اي اس اش باش تكالكيليو نتوما اي اس اش خصكم اصلا لو كورون اي، ولو كورون اي باش غادي تكالكيلي اي او ميم طون. دونك كتريكيبيريو فوا ار اس، كتريكيبيريو السورتي وتعاودوا تدخلوها لهنا. باغ اكزومبل فوا ار اس نجيبو السينيال، غادي ناخدو كان هنا، غادي ناخدو كان كان. دونك فوالا لو كان ديالنا. دونك غادي نضربوها في ار اس، ار اس هذا لو كان عفوا، هاد لو كان نعطيوها القيمة ديال ار اس. باغ اكزومبل نعطيوها 0.1 0.1 اوم. دونك غادي نسميوها هو ار اس ار اس. دونك كنريكيبيريو لا سورتي عفوا، récupérer le courant de sortie كنعاودو نجيبو ندخلوه في لونطري. باغ اكزومبل هذا هو، نفترضوا ان هذا هو لونطري هنا فاش غادي ديروا بلوك ديال بلوك ديال الكورون اي. دونك كتعاودو تدخلوه في لونطري، ولكن غتزيدوا عليه في دي وتقسموا على لا ريزيستانس شانت. دونك في الاخر فاش غادي تصايبوا باغ اكزومبل هذا هو السيستيم جلوبال ديالكم، غادي تجيبوا واحد سيب سيستيم هنا، ديروا فوتو فولتايك ديالكم، قلبوا على سيب سيستيم وغادي نجيبوها لهنا وغادي نسميوها باغ اكزومبل هذا هو لو بانو فوتوفولتايك ديالنا. دونك هاد لو بانو نسميوه هذا هو بي في تي في. دونك كوبيو هادشي كلشي، كوبي نهزو كاع كات، غادي نجيو لهنا وغادي نديروه من داخل بي في باش نجمعو كلشي داخل ديال بانو نسميوه بانو فوتوفولتايك. دونك فوالا نجمعو هادشي. دونك هادشي غادي يكون عندكم غولي اي اس ايتترا. دونك في لونطري شنو غنحتاجو؟ لو كورون دو كور سيركوي، لو كورون دو كور سيركوي. غادي نحتاجو لو في دي كورون ديال في بي في اتونسيون عفوا في بي في. وغادي نحتاجو température تي اوب، وغادي نحتاجو لو température et les radiations. هادشي اللي غادي نحتاجو في لونطري، radiation. دونك فوالا لونطري ديال البانو. دونك باغ اكزومبل كل واحد تغوليوه مع ديالو. باغ اكزومبل حنا هنا ما ديجا ما كملناش بروجي، دونك غادي نغوليو صافي. نفترضوا ان كل واحد درنا مع ديالو تي او باغ اكزومبل. دونك هنا في السورتي غادي نريكوبيريو لو كورون اي. فوالا لو كورون كي نريكوبير. دونك فوالا البانو ديالنا كنا ديجا ريكوبيرينا كورون. دونك هادي البيضة، هذا هو البانو فوتوفولتايك ديالنا. دونك تي فوا في الاخر خرجنا البانو. دونك واخا ما كملناش يعني بامكانكم نتوما تكملوه. دونك هنا غتجيبو دي كونستانت كونستانت بالنسبة للكورون. بالنسبة للكورو غتجيبو كونستانت، غتعطيوها الكورو ديالو شحال خدينا باغ اكزومبل 4 امبير باغ اكزومبل.
دونك نعطيوها 4 اون بوان. ولكن بالنسبه لي رادياسيون بالنسبه لا تمبيراتور دونك هادو ماشي كونستانت دونك فاريابل. دونك بالنسبه لا تمبيراتور غادي نجيبو غادي نجيبو دونك بالنسبه كي قلنا هنا بالنسبه لونطخي عندنا الكورون دو كور سيركوي، ولكن هنا في السورتي عندنا سينا عندنا طونسيون الكورون. دونك خصنا نريكيبيريو حتى الطونسيون في بي في اللي هو غادي تكون بيان سور فاش غادي ديرو غادي ديرو لا بلوك دو فونكسيون غادي تريكيبيريو باغ اكزومبل نفترضو ان ريكيبيرينا من هنا باغ اكزومبل نفترضو هنا فاش غادي تصايبو نتوما غادي تريكيبيريوه من هاد ليكواسيون هادي فوالا في دي فوالا من طونسيون. دونك دابا غادي نحتاجو هنا غنجيو للبيبليو هنا غادي ناخدو نجيني هنا سكين السورس كليكيو على السورس وغادي تاخدو ان سينيال انيفون. دونك غادي ناخدو هاد السينيال هذا نعطيوه بالنسبة ل دونك هنا غادي يكون عندنا لا طومبيراتور عفوا هذا ديال الطونسيون كيجيني الطونسيون. بالنسبة للكورون الكور سيركوي يمكننا منديروش هنا نديروه لداخل السيستم، يعني فاش احتاجنا هنا نديرو نيشان هنا كونستانت نديرو ديريكسيون ان كونستانت لداخل نجيبو كونستانت باغ اكزومبل نديرو هنا نيشان هاي بلاصتو كورون دو كور سيركوي باغ اكزومبل 4. دونك غادي ناخدوه حتى البلايص اللي غادي يدخل، يعني ناخدوه من هنا نفس اللي كان نفس الكورون. دونك فوالا اون سيبريميو هادي ديال لونطخي. Donc pour la température et pour la température et pour les radiations on ناخدو واحد fonction single on a la température variable غادي ناخدو la fonction je pense single. دونك غادي نمشيو pour la température غادي نمشيو للسورس غادي نقلبو على السينيال بويلدر فوالا غادي ناخدو دو منو pour la température et pour les radiations. Donc pour la température par exemple يمكننا ناخدو attends on a le signal غادي ناخدو par exemple c'est-à-dire 1000 watts par mètre cube. La température يمكننا ناخدو 3 températures ولا 2 températures. دونك غادي ناخدوها 0 par exemple 1 0 ولا يمكن ناخدوها 25 شحال ما بغيتو. دونك غتموديفيو غير لا طومبيراتور من هنا كليكيو هنا وتجيو لهنا وتموديفيو لا طومبيراتور اللي بغيتو. دونك في السورتي غادي ريكوبيريو طونسيون الكورون ونافيشيوهم في السكوب ونافيشيوهم في الكراف باش نشوفو ليفوليسيون ديال الكورون فونكسيون طونسيون. دونك باش تافيشي تقلبو على graphe de x en fonction de y. Je pense oui. Graphe. Voilà x graphe. Donc غادي تاخد
courant tension courant en fonction de tension. وغادي تلونسيو لا سيميلاسيون ابري وغادي تشوفوا كليكيو هنا باش ابري لا لونس دو سيميلاسيون غادي تلون. بيان سور حنا ما غاديش يتلونسي لنا لا سيميلاسيون باسكو ما كملناش لو بروجي باسكو طويل شويه. انا عطيتكم لي برانسيپ دونك بامكانكم ديروا لي زيكواسيون وتحترموهم وديروا لي مين فالور تلونسا لا سيميلاسيون عادي وتشوفوا ليفوليسيون ديال الكورون en fonction de tension.